وينك؟ ها؟ ايه أنا ممكن نروح نخلصون دار خالتي. ايه تخيل في القناطر قندورات وتاع نشاوين تاع المروات برك. اي والله علاش حبه كان تخيطك نجيب لك متر طرتين ولا زوج مترات. هموتشي واحد ما تعجيد واحد ما تعجيد العيد كبير ها ما عاد يعيدوا اخي. احنا كل عنا نخرج مقرطس. ايه معليش معليش والله نجيب لك فلايك ونجيب لك سمسه. مكره في العرب مكره فيهم وبليشي لك وش جيجي ولا بوبليت ولا نجمه جيجي. انا مفرشي لك 30,000 دوكا غدا نروح لولد عمي تاع كيوس نفرشي لك 30,000 بلاش. نفرشي لك 30,000 بلاش. والله من مزية حاجة ما خصه. قولي بعد شوفي توحشيه. اسمع اسمعي حاجة ما خصك قوليني. حاجة خصك الحمير تاع سشوار تاع مسا تاع البنتر تاع صباعه جيب له كلش. قد تلبسي حقك قد تلبسي صابو. 38 30. وما كانش قدر بندوبه. اسمعي كتر بندوب ما تلبسيش. وكان جيت ما سمعتش تقولي لي توحش وهضري معاه يا اخي. ما نقول لك كبير تقولي لي توحش وهضري معاه. اسمعي يجيب لك الابيض ولا الجري؟ كان لقيت ابيض ولا طرجري؟ طرجري لخبط راسي قلبي بعد. محمود يعض بعد. وش قالت لك؟ عاودي لي وش قلتي له ازاي؟ وش قالت لك؟ انا اقول لك كلمة وعنقول لك بالأخير. شوفي.